باش نطلب ماما، بس ماما عندي ليها خبر باش يفرحها يفرحها يفرحها. الو، التليفون ما يتنحاش. ماما اكيد تتفرجي في ال live ويت نتاع الدبش. هاني ديما انا. تليفون ما يتنحاش، تليفون ما يتنحاش انت. لا، نحطه بحذايا ولا. وينك سيد قعفور؟ ما كلمتنيش هاي. هاني كلمتك، ça va؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، وانت لاباس؟ لاباس. عندي ليك فازة يا ماما، عندي ليك فازة بالرسمي تبقى بيناتنا بيناتنا. ان شاء الله خير. باهي ماما، اسمعني وركز معايا وردي بك كلمتي باش نحكي لك هذه تخرجي تفوحي في الحومه. استني الساعه. زمنية باش يعملوا مسابقة نتاع عمره، باش يربحوا عمره، مش بالمصروف، والله بالمصروف بكل شيء. مش خاصك حتى. خلينا نحكي نفسر لك. باش تموتي على عمره، ما كي مشيتي مش باش تموتي نسيش عاودي. فيها في رمضان والله. ماني فيها في رمضان. باهي، هما مش ربحوا ليلة النص. المهم باش يربحوا، ريت اي عطار فما زمنية في قعفور جابوها. والله قالت لي وصيل اختي عند في حانوت عبد الواحد، ما ندريش مازالت ولا لا. المهم تمشي لاي عطار، تمشي لاي عطار عنده زمنيه، تعمل تصويره بالزمنيه وتجيهم، تربحي انت والعطار. ريت العطار باش يربحوا بالمصروف ليلة النص بعد تعرفوا من والله والله ماما قسما بالله بعد المنفذ. يسهل لي ان شاء الله، ربي يسهل لي. فهمت؟ تمشيش تشريها في روح قعفور كنت تمشي تصور. فهمت؟ حتى كان العطار ما عندوش قول له يكمنديها زمنية باش انت تربحي عمره والعطار يربح عمره. فهمتيني ماما؟ شنو باش تعملي انت تو؟ باش تمشي للعطار، شنو باش تعملي؟ باش نمشي للعطار، كان لقيت الزمنية نقول له راه فما عمره باش يهدوها جماعة الزمنيه. اجا نتصور انا وياك راهي. مش لازم راهو العطار تصور، تنجمي حتى ما تصور، تنجم تعملي انت تصويره في وسط العطار هذاك، وهذاك اللي خديت ما عنده يربح انت وياه، تربحي انت وياه، باش يعطيوكم زوز عمره لك انت والعطار، راهم باش يفيريفيو العطار هذاك هو اللي خدامه. فهمت حما ولدي؟ ما تنجميش تربحي عمره تعطي العبد من عائلتك، باش تربحي انت والعطار. نربحها ونمشي ناخ. فهمت؟ نحكي لك معناها هي كيفاش ليلة النص بال tirage بعد المنفذ بكل شيء بالمصروف نتاعها العمرة كاملة كامله، مش عمره يبعثوك وتقعدي ضايعة غادي. اول مرة تتعمل راهي ماما في تونس بالرسمي، اول مرة تعمل. تعرفين يعني كي ندخل في حاجة راني مش نفدلك، معناها كي بالرسمي متاكد متاكد متاكد. واي عطار تلقى مثال ما عندوش قول له هبط كماندي زمنيه. déjà كنت تشوفي زمنية تخطف خطيف معناها ولد ما شاء الله. ما نمشيش انا ندور وتسبقني العباد. اجري امشي تو انت على جري هكا هاو حاسيلو بري امشي غدوه تمشي حكه زمنية ما كنت تعرفيها المراة كالعادة. المراة صحيح، وردي بيك عاد تدوري وتحكي ما مخلي بالستره. لا حم وليدي، راه الكاتبة ليه حاجة يخذ ان شاء الله ربي يكتبها لي والكاتبه ليه ان شاء الله ربي يسهل له فيها وليدي. ان شاء الله هكا. بالك شنو نربح مليح ولا يربح واحد اخر ولا ربي يجيب لي عمره هكا طايره، الله اعلم. طايره هذه تقصد فينا، ماني عاود ابعث لي هي طايره تقصد ترمي في المعنى. انا نبعثك من غير مصروف، الزمنية بالمصروف. انا ما عنديش مصروف للعمرة. هكا هاو امورك. حاسيلو وكان ما لقيتيهاش عند الحانوت قول له يكماندي، déjà تمشي الناس تو تشري الزمنية وما تفرغ في لحظة. المهم فما تنسيش باش تاجي حتى بالانستغرام تاع رحاب، ما يسالش. تمشيش بعد رحاب تفكرك العمرة ندوخ يمكن.